تيتا، يعني ايه موحد القطرين؟ موحد القطرين؟ سمعتها منين دي يا حبيبي؟ لقيتها في كتاب الدراسات ومش فاهم. لسه هناخدها بس الاسم غريب كده، فقلت اسأل تيتا حبيبتي. طب شوف بقى يا سيدي، من زمان قوي، من آلاف السنين، كان في ملك اسمه مينا، والملك ده كان بطل بجد، من بتوع زمان اللي بيتحكي عنهم في الحواديت. عمل ايه يعني؟ كان وقتها بلدنا مصر متقسمة حتتين، مش زي دلوقتي. في مصر العليا في الجنوب، ومصر السفلى في الشمال، وكل حتة كان ليها ملك لوحده، وكل واحد شايف نفسه الأحسن. يعني كانوا بيتخانقوا؟ أيوة يا حبيبي، كتير. لكن مينا ده قلبه كان على مصر، قال لأ، البلد تبقى واحدة وناسها تبقى سوا، مش حروب وخناقات. دخل حرب وانتصر، ولم مصر كلها في ايده، ومن يومها سموه موحد القطرين. ياه، يعني هو اللي خلى مصر تبقى بلد واحدة؟ بالظبط كده، وعشان يبين للناس انه بقى ملك على الاتنين، لبس تاجين في بعض، واحد لونه ابيض بتاع الجنوب، والتاني احمر بتاع الشمال، وساعتها سموه التاج المزدوج. واو، ده شكله كان فخم قوي. اكيد، ده كمان بنى عاصمة جديدة وسماها منف، وبقت هي مركز الحكم. ومن يومها ابتدى عصر جديد اسمه عصر الفراعنة، وكان هو أول سطر في الحكاية. واو، ده عامل زي السوبر هيرو، شجاع وبيحارب عشان يحافظ على بلده. سوبر هيرو بس ده حقيقي مش كرتون، من لحم ودم، عاش وتعب وخلى بلدنا عظيمة من زمان. بما إنه كان سوبر هيرو فأنا هرسمه في كراستي. شطور يا حبيبي، وأنا هرسمه معاك.